شايفين حضراتكم؟ بسم الله ما شاء الله. هتموتيه بس يا جزمه. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. الله اكبر، ربنا يبارك يا رب. 3 كتاكيت اهمت. فيه بيضه لسه هي ديت اللي انا قلت لكم انها فصلت، هي مش مكسوره ولا حاجه بس هي فصلت ما كملتش. ودي القشور بتاعتهم اهي، دي القشور اللي تحت منها. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك يا رب. انا مجرد ما هسيبها هترجع ترقد عليهم تاني تماما. انا فركت القشور اهيت، الدكتور هتنقيها. بسم الله ما شاء الله. طلعت واحده بيضه و2 سودا همت. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك يا رب للجميع. ما اعتقدش ان هي ممكن تزغطهم، لان هي لو هتزغطهم كانت اكلتهم، لان الحصره بتاعتهم فاضيه تماما. فدي يعني حاجه من المستغربات انها ممكن تعملها. مش معقوله انها هي اصلا هتزغطهم وتاكلهم. فربنا يبارك يا رب. مجرد ما بعدت عنهم رجع يرقد عليهم تاني. يد الذكر رجع يرقد عليهم تاني. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك يا رب. هي الامومه او الابوه يعني حاجه بتاعت ربنا، حاجه جميله جدا جدا. الحمامه واقفه بقى انها تحارب كل اللي يقرب من العش، يعني كل اللي يقرب من المكان بتاعهم الحمامه بتضربه. اللي بيبقى راقد منهم التاني بيحمي العش بتاعه، يعني اللي راقد على البيض سواء ذكر او انثى فالتاني بيحمي العش عشان ما فيش اي سمان او اي فراخ يقرب من العش بتاعهم. هي بدات تاكل هي في القشره اهيت، فكده خلاص هم طلعوا السمان اللي تحت منهم. فانا هاخده دلوقتي حالا احطه مع السمان الصغير، وهبدا ان انا ارص لهم بيض تاني، يا بيض فراخ بيض سمان اللي انا عايزه ارصه هرصه لهم تاني. مفيش اي مشكله بالنسبه لنا خالص. فربنا يبارك يا رب. اجرب معاكم النبادي بيض سمان بتاع بيض فراخ احطه تحت منهم برده، ونجرب التجربه بتاعتنا ونشوف هم هيكملوا رقاد عليه ولا هي تقوم بقى تبيض ولا ايه دنيتها، مش عارفه لسه. فانا ممكن احط لها بيض فراخ المره دي، احط لها بيضتين فراخ ونشوف مع بعض التجربه برده. ان الحمام ممكن يطلع معاكي اي طيور عادي، اي نوع بيض الحمام يطلعه معاكي. لو حط لها بيضه بطه واحده او بيضه روميه واحده هتطلعها معاكي تمام، مفيش اي مشكله بالنسبه لنا خالص. فربنا يبارك يا رب للجميع ويرزق الجميع الخير. الله اكبر.